أنام صدق مشتاقة للنوم، مشتاقة عيوني بوق النوم. يا أخي صرت 24 ساعة سهرانة أكتب كلمات، أفكر بإحساس، أدور على مواضيع. تدري حتى أدور على القلب اللي حبيته اللي عودني عليه. السهر الله لا ينطيك، خلتني ما انام الليل ولا اعرف طعم الاحلام. كنت اقول يا ربي احلم بي هاي الليلة، لان مشتاقة لك، مشتاقة لحيل. ولو اني قلت لك يوم من الايام حلاتك حلم ما تنفع حقيقة. شوف حتى بالاحلام اني ما اقدر اشوفك ولا احصل عليك، مثل الواقع والحقيقة. ساعتين انام قاعدني الالم. زين سؤال، غيابي عادي؟ غيابي عادي؟ مشتاق لاتصالاتنا؟ زين ما مشتاق للرسائل من تشوف اول ما تفتح عينك قبل لا تنام؟ مشتاق؟ مشتاق للي قاعدك من عز نومك ويقول لك